صباح الفل على حضراتكم. معانا 3 موضوعات ناريه في الفيديو ده يا جماعه. هجوم جماهير الزمالك على مرتضى منصور بعد لقاء الزمالك وفاركو والتعادل 2-2. هوريكم فيديو الجماهير. كمان معانا رد مرتضى منصور على عمرو اديب. كلنا شفنا عمرو اديب يا جماعه بعد ماتش الاهلي وماتش فاركو وهجومه على مرتضى منصور. هوريكم رد مرتضى منصور على عمرو اديب. كمان معانا حاجه غريبه جدا يا جماعه. ميدو طلع في البرنامج بتاعه بعد لقاء فاركو بيقول انا جاي لي تهديدات انا ومحمد عبد المنصف وعبد الواحد، تهديدات كبيره جدا. هنشوفوا ايه القصه بالظبط. اول حاجه جماهير الزمالك. جماهير الزمالك يا جماعه بعد نهايه لقاء فاركو هتفت هتاف كبير جدا. اللي بيحصل شيء عادي. ضرب سماسرة سرقوا النادي. شوفوا الفيديو كده معانا وارجعوا. اللي بيحصل شيء عادي. ضرب سماسرة سرقوا النادي. اللي بيحصل شيء عادي. ضرب سماسرة سرقوا النادي. شفتوا يا جماعه غضب جماهير الزمالك من مرتضى منصور واداره الزمالك. والله لهم حق. اكتر من 12 صفقه عليهم مليون علامه استفهام، ما عملوش اي حاجه للنادي. بالعكس الصفقات نزلت بالنادي الارض. لاعب زي سامسون ده يا جماعه كان بياخد 7-8 آلاف دولار في الشهر، بقى ياخد 120 و130 في الشهر، واخد 800 ألف دولار. كلام يعني حاجه غريبه جدا، 10 اضعاف اللي كان بياخده، وما لعبش ب3 جنيه كوره، وغيره وغيره وغيره. في كلام كتير على الصفقات وعلى ان كان في سمسره في الصفقات. نيجوا للموضوع الثاني. معانا رد مرتضى منصور على عمرو اديب. شفنا عمرو اديب لما قال مرتضى منصور انت خربت النادي وانت ضيعت النادي ولازم الدوله تتدخل ولازم المسؤولين يتدخلوا بعد خساره الزمالك من الاهلي 4-1. مرتضى منصور رد على عمرو اديب قال له يا ولد انا زي الاسد اهوت قاعد، انا عارف الحقد والغل مالي قلبك مني. انت زملكاوي وعاوز تخدم الزمالك يا عمرو، تعالى ادفع غرامه شيكابالا عشان نعرفوا نأيدوا لعيبه. انما انت بتتكلم وخلاص، انما انت بتهلفط في البرنامج بتاعك وخلاص، وتقعد تقول الزمالك والزمالك هيضيع والزمالك هيروح في داهيه. طب مش انت زملكاوي بتحب الزمالك زي ما بتقول؟ انا بقول ان انت مش زملكاوي، ان انت كذاب. لو انت بتحب الزمالك تعالى ادفع لنا غرامه شيكابالا، انت ملياردير ومعاك فلوس ملهاش اول من اخر. تالت حاجة يا جماعة ميدو طلع بعد لقاء فاركو قال حاجة غريبة جدا. بيقول احنا جاي لنا تهديدات انا وعبد الواحد السيد ومحمد عبد المنصف من الجماهير ان موجة الغضب جاية وان الغضب العالم جاي وتهديدات كبيرة جدا لنا اننا نسيبوا النادي. ايه يا عم ميدو الفيلم ده؟ تهديدات ايه وكلام ايه؟ من امتى الجماهير بتهدد؟ ومن امتى الجماهير بتقول؟ ومن امتى الجماهير هتشغل بالها بالجهاز المعاون؟ طب ما الاولى تقول للمدير الفني الكلام ده، هتقوله لكم انتوا ليه؟ طب ما الاولى تقول لمرتضى منصور الكلام ده، هتقوله لكم انتوا ليه؟ تهديدات ايه يعني؟ هي الجماهير بتهدد من امتى؟ اجهزه فنيه مساعدين كمان لاجهزه فنيه، كل الكلام بيسال عنه المدير الفني. انما انت هيهددوك ليه؟ انت شغلتك ايه في النادي عشان يهددوك؟ ده انت بتقول متطور. كمان عبد المنصف وعبد واحد ده جهاز مساعد ممكن يتغير في ثانيه يعني، وتقريبا مالوش كلمه في النادي او له كلمه في الجهاز الفني، فهيبقى في تهديدات ازاي؟ يا جماعه حاجات غريبه جدا بتحصل في نادي الزمالك قبل ايام البطوله العربيه. طبعا البطوله العربيه بالنسبه للزمالك خازوق كبير. كلنا شفنا الاهلي من 7-8 شهور اعتذر عن البطوله العربيه، قال ظروفي ما تسمحش، والوقت الحالي بيقول عنده مليون حق يا جماعه. اللعيبه عاوزه راحه، اللعيبه عاوزه تاخد نفسها، حتى الادارات عشان تجيب لعيبه وعشان تتعاقد مع لعيبه وعشان تريح الدنيا. المفروض خلاص ما فيش كره لمده شهر ولا شهر ونص. انما الزمالك خلاص لحم الموسمين في بعض. الزمالك داخل على كارثه كبرى، لا عارف يجيب صفقات جديده ولا معاه فلوس يجيب صفقات جديده. وغرامه شيكابالا اللي تصل الى 50 مليون جنيه ده كارثه كبيره جدا عشان يدفعوها ويسددوها. مشكله كبيره. ما هيجيبوا مين؟ هي الاعارات بس عمالين يقولوا محمود علاء ومش عارف وحمزه علاء ومن الاعارات هيجيبوها بحالها. الناس اللي كانت معاره بره هيجيبوا صفقات جديده ولا لا؟ الله اعلم. في كلام على اشرف بن شرقي تاني انهم جددوا وفتحوا خطوط اتصال تاني معاه، مش عارفين. بس اشرف بن شرقي مصمم ياخد 2 مليون دولار في السنه، يعني اقل من 2 مليون دولار مش جاي، وده مبلغ الزمالك ما يقدرش عليه خالص. ده الزمالك مش عارف يسدد فلوس اللعيبه اللي عنده. هنشوف ايه اللي هيحصل في الايام القادمه. ما تنسوش يا جماعه الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا.